داخل معاك فين؟ العيل اللي كان داخل معاك فين؟ بيعمل ايه؟ بيعمل ايه؟ العيل بيعمل ايه؟ انت يالا اطلع يالا يا ابو كريم. بيعمل معاك ايه جوه؟ انت ازاي قاعد كده اصلا؟ يقرب لك ايه؟ يقرب لك ايه؟ تعالى بره. ده يقرب له ايه؟ يلا يا كداب، واخده من قلب الشارع من تحت. الواد ده بص طلع ازاي؟ انت كداب، انت مش ابن اخته، انت راجل ابن وسخه. يلا اطلع وريني اهلك فين؟ انت ابن مين؟ مش شايف المنظر؟ الراجل الوسخ. انت مين؟ ابن مين يا عم؟ ما تخافش خالص. تعالى معايا. ما تخافش بس ما تخافش، مش هيعمل لك حاجه. بيعمل لك ايه؟ انت تقرب له ايه؟ تقرب له؟ ولا يعرفوا. يقول لك ابن اختي. انت ده انا هحبس ميتين امك. يا راجل يا خون. ابن ميتين الكلب. واخده من تحت ليه؟ واخده من تحت ليه؟ مين اللي ابن اختك؟ ابن اختك ازاي؟ انا على ايه؟ انت راجل لو ما كنتش هحبسك فوق. وابن ميتين كلب. والله انا احبسك. يا عم انت بتدخل لا ليه؟ هو دلوقتي بتدخله ليه؟ اطلع فوق. انا عايزه اعرف انت مدخله ليه؟ طب قول لي ايه اللي حصل؟ ابن اختك مين يحبسه امك؟ قول. واخد عيل جوه. لا قول ما تخافش. ها؟ قول يا وانا بسهوله والله لا اجيب الظابط واخد اسمه مالكش دعوه عنك. قول. بس يا بنت يلا يا بنت وهي اطلع فوق. يلا. ايه القرف ده؟ انت طالع علينا معرس. الله يسلمك. اخ رب العزه لو هتذبح لاجيبك نصين. جاي من انهي داهيه انت؟ والله ما هشغل لما احبسك. هلا يديله موبايل ده انا اللي هجيبك نصين. ما تخافش والله يا سيدي اطلع فين؟ وحياة ربنا